السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وعلى عباده الصالحين أجمعين. Vous rappelez الحلقة تاع الفيديو اللي هضرنا على les hélices، واش درنا؟ حكمنا l'original وخدمنا وحدة كيفها pendant 20 minutes. On va oublier هذيك، on va oublier l'original ونهضروا على خدمتها. La longueur تاعها من هنا حتى لهنا 38 centimètres. L'épaisseur تاعها، plutôt largeur تاعها، c'est 3 centimètres. L'épaisseur تاعها 2 سنتيمتر. اصلها made in Germany. La marque تاعها Graupner. اذا حابين تدخلوا في ال Graupner، www.graupner.de. Donc واش درت؟ حبيت ناكتيفي انا في l'hélice، نقدر نخدم ب l'hélice ب la forme aérodynamique تاعها، c'est-à-dire هذا le bord d'attaque. راك تشوفوا كاين les crayons، les X هنا، هذوكم la face اللي حنقطعهم نكوبيهم. هاي كاينه هنا bord d'attaque، bord de fuite، bord d'attaque، bord de fuite، وها هم les traces تاعها، هذوما اللي راح نكوبيهم باش نعطي لها la forme aérodynamique وتولي une hélice ونقدروا نطيروا بها ان شاء الله. Donc حبيت نربح الوقت باسرع وقت، واش درت؟ حكمت la malle، ponceuse تاع la malle، وبديت نتبع la forme aérodynamique. ننساو هذه، هاي اللي خدمتها باختصار ميكي ماوس. هذه hélice ميكي ماوس، تشبه كي الموس، كليتها من هنا. La forme aérodynamique كارثه، ما عندها حتى معنى، وهذه درتها في تقريبا 10 دقائق. ننساو هذه. Toujours ponçage ب la malle، ponçage ب la malle خير من الاولى، هاي خير من الاولى. Mais j'ai appris quelque chose encore، نقدر ندير des creux، بصح c'est pas une hélice. هاو ال bord d'attaque وهاو ال bord de fuite. بعد قلت non، الانسان يخمم، خلي يخدم واحد hélice بالعقل، بهايش مايش، ب niveau عالي، ب la main تاعك، يدك. Qu'est-ce qu'on peut faire avec la main؟ تبعوني واش خدمت بيدي. Ça c'est du هايش مايش، c'est du niveau. هاي la forme aérodynamique. Ça c'est le bord d'attaque، ça c'est le bord de fuite. نرجعو l'hélice، نعتبرو كيما هاك l'hélice يدوك كيما هاو ال bord d'attaque، هاو ال bord de fuite. ال bord d'attaque يجيك من هنا، هاو ال bord d'attaque وهذا ال bord de fuite. نحمد الله ونشكره على نعمته وعلى فضله. Ce qui veut dire تكون كورونا ولا sans كورونا، يقفلوا علينا les magasins، نعودو نخدمو les hélices. هذه hélice 15 par 8. الحمد لله ما عادش نشري les hélices. نحمد الله ونشكر يا ربي وأقول ربي زدني علم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.